Pour l'exercice d'aujourd'hui, on considère la fonction f définie par quel que soit x qui appartient à l'intervalle moins 1, f de x كتساوي 9 l'arc tangent ديال la racine de 1 moins x sur 1 plus x. Première question, montrer que quel que soit x qui appartient à cet intervalle-là, f de x est encadré entre 0 et p. Donc on va montrer juste l'inégalité. Alors يعني خصنا نبينو أن هذا التعبير اللي داخل الارك طونجون يعني موجب كما كان. نبداو بالتعبير اللي داخل لا راسين. alors on a donc quel que soit x qui appartient à l'intervalle moins 1 1 عندك واحد ناقص x أكبر أو يساوي صفر. et donc quel que soit x من هذا الانترفال moins 1 1 فإن واحد على واحد زائد إكس أكبر قطعا من الصفر. دونك ننجز جداء هذين التعبيرين. دو واحد ناقص إكس مضروبة في واحد على واحد زائد إكس دونك أكبر أو يساوي الصفر. دالة لا راسين تزايدية. دونك ندخل بلا راسين. alors c'est-à-dire ندخلنا بلا راسين هنا يكون لدينا واحد ناقص إكس على واحد زائد إكس دونك أكبر أو يساوي الصفر. et par suite سيكون لدينا arc tangent ديال هاد التعبير واحد ناقص إكس على واحد زائد إكس أكبر أو يساوي arc tangent دو زيرو اللي هو زيرو. et finalement قلنا دونك اثنان في arc tangent ديال راسين واحد ناقص إكس على واحد زائد إكس أكبر أو يساوي صفر. دونك هادي نسميوها إطوال، أي أن هذا هو التعبير ديال اف دو إكس، أن اف دو إكس أكبر أو يساوي زيرو، هادي نسميوها إطوال. Deuxième partie de l'inégalité نبينو هادي اف دو إكس صار بي. دونك هادي et on sait مهما يكون تي كينتمي ل R فإن arc tangent de T أصغر من P sur 2. donc tout arc tangent donc هادو مهما يكون x كينتمي للمجال ناقص واحد واحد. donc arc tangent ديال هاد التعبير على راسي ديال واحد ناقص x على واحد زائد x، هاد التعبير اللي داخل arc tangent ينتمي إلى R donc فهو أصغر من P sur 2. donc c'est-à-dire اثنان في arc tangent ديال واحد ناقص x على واحد زائد x أصغر من P. دونك هادي نسميوها أي أن f دو x صغر من P. هادي نسميوها دو زيتوال. دونك من نجمة ونجمتين on conclut que نستنتج أن f دو x أكبر أو تساوي صفر وأصغر قطعا من P. علاش هاد لونكادرومون؟ باش يمكننا ندخلو عليها بالطونجون في هاد التعبير هنا، يعني ندخلو بالطونجون على اف دو اكس سور دو، لأن اف دو اكس سور دو غتكون اونكادري ما بين زيرو و بي سور دو. دوزيام كيستيون، ليكن اكس عنصرا من هاد الانترفال ناقص واحد واحد. السؤال الأول بين أن واحد ناقص طونجون كاري دو اف دو اكس على اثنان كتساوي لنا اكس في واحد زائد طونجون كاري دو اف دو اكس سور دو. دونك نحسبو هادي ونعاودو نحسبو هادي ونشوفو واش غنلقاوهم متساويين. الوغ دو أ نسميوها أ. الوغ لدينا quel que soit x
من هاد الانترفال ناقص واحد. الو عندنا واحد ناقص طونجون كاري دو اف دو اكس سور دو يساوي واحد طونجون كاري دو اف دو اكس سور دو. اف دو اكس سور دو ستختزل هنا باثنان على اثنان، دونك سيبقى لديك ارك طونجون ديال واحد ناقص اكس على واحد زائد اكس، دونك كتساوي دونك يعني ستعطيك واحد ناقص، الا بغيت تكتبها يمكنلك تكتبها طونجون كاري ديال دونك ديال ارك طونجون ديال راسين ديال واحد ناقص اكس على واحد زائد اكس تساوي دونك هادي دونك ستعطيك واحد ناقص هذا او كاري، دونك الجذر غيمشي غيبقى عندك فقط واحد ناقص اكس على واحد زائد اكس، دونك توحد المقام يعني سيعطيك واحد زائد اكس ناقص واحد زائد اكس على واحد زائد اكس، دونك تساوي اثنان اكس على واحد زائد اكس. ça on a d'une part هذا من جهة، donc d'autre part من جهة ثانية on a donc quel que soit x من هذا l'intervalle moins 1 1 donc x مضروبة في واحد زائد طونجون كاري دو اف دو اكس سور دو يساوي اكس مضروبة، دونك هنا غيدخل سيبقى لدينا واحد زائد فقط واحد ناقص اكس على واحد زائد اكس، دونك تحسب ستجد ان هذه كتساوي اثنان اكس على واحد زائد اكس، دونك دو هذا ليغاليتي، دونك هذه التعبير كيساوي هذا التعبير هذا. dernière question on déduire que x كيساوي لنا سينوس ديال بي على جوج ناقص اف دو اكس، اي خصك تبين ان اكس كيساوي بي سور دو موان اف دو اكس، خصك تلقى اكس كيساوي كوس ديال اف دو اكس. الوغ من هذه on a d'après la question précédente on a quel que soit x كينتمي لهذا المجال ناقص واحد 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 ناقص طونجون كاري، دونك مباشرة نكتب هذا باينة، يعني اكس كيساوي هادي على هادي كيساوي واحد ناقص طونجون كاري دو اف دو اكس سور دو على واحد زائد طونجون كاري دو اف دو اكس سور دو يساوي، دونك توحد المقام، دونك هذه راه معرفة اف دو اكس سور دو، دونك توحد المقام يعني طونجون كاري دو اف دو اكس تكتبها على شكل موان سينوس كاري دو اف دو اكس سور دو، دونك على كوس كاري دو اف دو اكس سور دو، دونك واحد توحد مقام واحد تكتبه على شكل كوس كاري دو اف دو اكس على دونك سور دو بيان سور سور دو على كوس كاري دو اف دو اكس سور دو الكل على هنا كذلك توحد المقام سيعطيك دونك كوس كاري دو اف دو اكس سور دو زائد سينوس كاري دو اف دو اكس سور دو الكل على كوس كاري دو اف دو اكس سور دو، دونك تختزل بهذا كوس كاري دو اف دو اكس سور دو، دونك سيبقى لديك هنا سيبقى لديك يعني هذا اكس كيساوي ناتش يعني كوس كاري ديال اف دو اكس سور دو
ناقص سينوس كاري دو اف دو اكس سور دو. الكل هذه كوس كاري دو اف دي اكس سور دو زائد سينوس كاري دو اف دي اكس سور دو ستعطيك واحد. هنا اختزلنا بكوس كاري دو اف دي اكس سور دو بعد أن وحدنا المقام هنا. دونك هادشي اللي كيساوي لنا اكس، يعني هذه تساوي، لأننا نعلم أن كوس كاري دو أ موان سينوس كاري دو أ كيساوي كوس ديال 2 أ. يعني عندنا هنا كوس كاري ديال اف دو اكس سور دو موان سينوس كاري دو اف دو اكس سور دو. إذن هذه تساوي دونك كوس اف دو اكس، و كوس دو اف دو اكس كيساوي لنا سينوس بي سور دو موان اف دو اكس، ومن هنا النتيجة المطلوبة. شكرا لكم على المتابعة، ونلتقي مع تمارين أخرى. شكرا لكم.